كلشي تبارك الله عنده نقي. تاعي. تنحطو direct ديك 12. يومي. يوميا 12 تبقى شي حاجة راه ما كنتواجدوا بمدينة الرباط، المدينة القديمه. غنديروا تحدي ديال شنو تقدر تاكل باقل تكلفه، باقل من 50 درهم. السلام عليكم، شحال هبريشه؟ انت فرماج 9 درهم، بلا فرماج 8 درهم. واخا ديري بالفرماج. شحال شنو المكونات ديالها؟ المكونات الرئيسية فيها البصله، فيها كثير ديال الدجاج، وفيها الرز والتوابل ديالها. هكا. وقلتي عندك الصفحة في الانستغرام، اللي بغى يدخل. بغا يدخل يعرف العبريشه شنو فيها وبشحال وكلشي راه كاين في. كاينه الصفحة في الانستغرام. ديري فيها فرماج. اييه. داكشي تبارك الله عنده نقي. دابا هي خصها طيب بزاف ولا على حساب؟ خص شي واحد يكون كيعرف يطيبها مزيان. ياك؟ باش هي كتبغي شوية ديال الطيب. ديري فيها شوية ديال الكيتشوب، شوية الحار. شوية شوية الحرارة، ما تكثرليش. بغيتي السودانية ولا بغيتي هريسه؟ كاين السودانية. السودانية ولا هريسه؟ سودانيه. السودانية. شويه، صافي صافي، شكرا. ودابا غندوزو لمرحلة التذوق. شوفوا الهبريشه ديالنا ونعطيوها التنقيط. ها انتم شوفوا كي دايرة. بسم الله. ما عندي ما نقول، والله واعر، احسن هبريشه كليتها الصراحه. كنعطيها التنقيط ديال 8 على 10. ما عندي ما نقول. ها هو السيد كيتواجد هنايا في الكزا، اللي بغى يجي لعندو المحل. هنايا جينا نشوفو ساندويتش. ها انتما تبارك الله داكشي عنده مرتب نقي. السلام عليكم، كاين شي ساندويتش؟ كلشي كاين اختي. ودير لي شي واحد ديال الطون عافاك. مرحبا. بالنسبة للسلاطه بغيتي ديري كلشي ولا اللي بغيتي؟ بالنسبة لنا بغيتي ديري اي حاجة ديريها، بغيتي تختاري انت اختاري، ما كاينش مشكل. دير لي كلشي. وشنو هي هذه اللي فوق من الفوق؟ هادي البطاطا. بطاطا هادي دير لي شوية نجربوها. هادو بالنسبة دير لي للخيار، كلشي. كاين كلشي الزوج. الا مطيشه لا. مطيشه، شوية البطاطا. شوية شوية من الحاجة. كدير غير الكومير ولا؟ لا، كاينين بزاف ديال الخبزات، كاين باش معروف انا هذا. كدير رغيف؟ كاين رغيف. هذا باش معروف انت. اللمسة ديالك الخاصة هنايا في الكزا. هو بوحدو اللي تيدير. كتلج. كدير فيه داكشي اللي بغيتي. كاين les paninis هكا. بانيني. كاين الشمالي هذا، هذا الخبز هذا كيجي عامر فيه شلاضه كاملة والطون ولا داكشي اللي بغيتي انت. والفريت من الفوق، المهم كيجي عامر. فريت ضروري بعدا، الفريت هو فوكاديوس، الا ما كانش الفريت ما كانش. صافي، شوية شوية. المهم هانتوما داكشي عندهم تو هو نقي ودايرهم في هادو ديال الحديد. قلتي لي كيشدوا البرودة ياك؟ باش كيشدوا البرودة. باش خلاص انا تنوجدو تنحطو direct ديك 12. يومي. يوميا 12 تبقى شي حاجة راه كتطلع. شكرا. بالنسبة ل les sauces كاين كيتشوب، مايونيز، غنجي عندي. كيتشوب تبارك الله عليك. المهم اللي بغى السيد يجي هنايا للكزا ياك؟ شنو الاسم؟ الاسم ياسين، سناك سميتو سناك الجزا. سناك الجزا. معروف. ياسين. بوتشي. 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 ديري شوية ديال الشوي. شوية. كاين شي واحد يقول لك خصو يخدم بالليكات، ولكن ترى الليكات انا عندي منهم حساسية، باش عم واحد يقول. دابا غندوزو لمرحلة التذوق ديال الساندويتش ديالنا. كيبان كيشري. بسم الله. الصراحة زوين بزاف، داكشي نقي مستف، كديروا فيه داكشي اللي بغيتو نتوما كتختاروا. انا اختاريت ساندويتش ديال الطون. ما عندي ما نقول الصراحة، تنقيط 8/10 رائع. وهنايا جيت ناخذ واحد العصير، شوفوا مستف داكشي ما شاء الله زوين متول نقي. ها هو اللي بغى يجي عند السيد، عصير طبيعي. اللي زوين هو انه كيصاوبو قدامكم، يعني طبيعي وداكشي متول. عمل صنفري ليمون. وهنا هذا هو العصير ديالنا ديال الليمون اللي كنت خديت، هذا هو اخر حاجة باش غادي نتبردوا شوية. وهذا هو العصير ديالنا اللي كنت خديت ديال الليمون طبيعي مطحون قدامكم، واحد لا طبيعي كتحسوا بها. وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ال like وال partage والاشتراك. الى اللقاء.